المغرب. اي هاي قريبه، اروح عنك بالطيارة. طيارة ما اطير انا. لا بيا سفره ما اطير بطيارة. لا عمي تروح بالباخره. يلا عمي تفضل صورنا. يا لا احد يحكي. اي خليه يحكي، خليه نسمع. نعم نسمع حديثك. هاي التعليمات اخوان، المصور الفني حنظل مستعدون لكل المناسبات، طهور، طلاق، تفريغ، جوازات، وثائق، اسئلة وزارية. بشرى ساره، يوجد خط مولد والغاز عليك. سعر 8000 للامبير، استنساخ لا يوجد فرع اخر. ايها المواطنون، ايها الاخوة، ما شاء الله يا مكثر الخطابات بالبلد هذا، اخطر يا من تحملتم عناء السفر. علما احنا ما مسافرين، ما متحملين العناء بعدنا عمي. مو حسافرون. اي نسافر بعناء قل لي؟ بلا عناء. طوبى لكم. ولك احنا ملعوب بالطوبه والنوبه طوب علينا انت. لا عمي، عمي صقت كذا جات بديتها بطوبه. لا لا لعبنا طوبة احنا انتهينا. طوبى لكم. ما معنى طوبة؟ طوبة يعني بشرى. اي تقول بشرى. بشرى جيراننا، اي جيران اول المتلوف هناك بيتهم. يابا مو بشرى، بشرى يعني خبر سعيد، خبر سعيد، جوازات حديثة. اي حديث، قالوا لي هاي الجوازات الحديثة كلش حديثة ومربوطة بالانتربول. والله كتبني بالانتربول. عمي جواز 8 سنوات الله يسخر. عمي انا اريد اسافر اطلع برا، شم هو؟ عمي انا موجود. بس ترى احنا هاي الجوازات ماخذين مصافحة. مال الوالد هي؟ بس ترى تكلفكم. شو تكلفكم؟ هي شو اسمها هاي؟ شو اسمها؟ شمسية. ايه هو ما اخذكم الا تشبعوا شمس ناس برا. والله لا يسموه اسم مصور. احنا سود. بابا مو انا مصور شمسي، اذا ما تستوي من الشمس ما تطلع. يلا ابوي اخذنا. اللقب 6000. استقلال. لا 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 لا، هذا استقلال بعد عنك. استقلال شنو يعني؟ قاعد تستقل الوادم انت. لا والله تعرف احنا كنا قاعدين. ايه وهسه يعني ما شاء الله شكرا للجوازات، هم زين بدلوها حتى نستفاد. ما شاء الله يوميا يتبدل، يوم الجواز، يوم الجنسية، يوم الشهادة. بلد يوميا يتبدل به شغلات. احنا نبدل. انا شنو حافظ جناسي؟ ايه من العثمانية. ابشركم اذا مو مثلث، اذا دار ما يمشي. حتى بطاقة تموينيه راح نحطهم بها صوره. وهم يمي، هم يمي. ما شاء الله دخلنا صوره فضل. يا الله يا الله يا الله. خذنا سوق هناك. شنو صوره؟ عرس كلكم واقفين هنا؟ يابا مو كلكم. وخر عن الاخت، وخر. وخر. لا حد يسوي عصبي. لا يلا. شلون تجي الصورة؟ وحدك وراك منظر. وحدك؟ شو راح اطلع على الصورة؟ وخر راسك حجي. انت فاكر راسك شنو يجي؟ شلون طب راسك؟ لا لا عمي، عمي لو واحد واحد. اي ماشي واحد. والله دمرني. بعد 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 بعد. الصورة مال عرس هاي. تعال بعدين. مهاجري اثيريه من غربه عجبتني. انا الوحيد في بغداد الثاني. يا ما شاء الله اثيريه. عمي استاذ خلونا نصور. ارجعوا له، ارجع. لا عيني لا لا لا، انا بالصورة لك. شمال ضحكي ليش مالك؟ ضحكي هاي وادم ضحكي. الله يخليك. قاعد اقول ضحكي. الله يخليك عمي. النهار خلص بعد لقمة ما اخذ. اي دخلك يا لا تفخرون. شو مالك شو مدلغمه؟ ضحكي مو تبين تسافرين؟ ايه يا ما حكى للسفر. اي والله عمي خل تاخذ صوره وتروح. يلا عمي يلا. تعال وين تعال. اجي من هناك عمو. لا انت تتركوني. تعال تعال. استغفر الله. يا الله شوية ضحكه ابتسامة. اي على راسك. طيب هي 5 دقائق، 5 دقائق وتطلع ان شاء الله. يلا خاف عليك. انا عمو، انا عمو. صورة مال روضة بس جديد ولا شنو؟ لا عمو جواز سفر. مضبوط. انا جنب ابوك ليش عمك؟ عمي تعرفه؟ لا عمي هذا رجال كبير، دخلنا صورة، دخلنا خذني يا عمي. قبل سنة عودة. ايه انت تريد صورة مال جوازها؟ ايه هو مو صورة مال جنسية. ايه يلا هاي يلا. ستوب. عمي شو صدق كذا؟ انت ما تسوي بلا ويا صورة؟ عمي الظهر صار فينا الظهر. ما اجيب لك فراش تمدد؟ عمي شو اسوي؟ والله كتبني كتب. طيب ولا حيت يا سبحان الله، ايدي خفيفة ما شاء الله، صار لك سنين بهاي الشغلة. عمي يحزنني وبكل اسف، يعني صورة طلعت لك شبحية، طلعت بس الجامع. اي والله الحامض خلص عني، شلون فقر؟ حامض كان جبت منه لبلبي وحط حامض. ما بدل قام لبلبي. اروح اوديها، اذا غبلوها غبلوها، ما غبلوها ارد لك انا. صدق كذي؟ ترى انا مصور حنظل. حنظل. يعني قبل كنت مغمد. ما شاء الله. حاوية. انا قلت انت كل زين. لا بالزرق ورا هاي هي. دلال عمي من وراء. يلا اخوان اخوان، يلا مو ازدحام، ترى ابند.